مرحبا، اهلا وسهلا. امام انغولا حققنا فوزا بطعم. مرحبا، اهلا وسهلا. امام انغولا في الخرجه الاولى حققنا تعادل بطعم الخساره لاننا لعبنا مليح، لاننا ممكن لم نعرف كيف نسير الجهد، ولكن المردود الفردي والجماعي كان جيد ما عدا الانهيار البدني في 30 دقيقة الأخيرة من عمر المباراة. بينما أمام بوركينا فاسو حققنا تعادل آخر، ولكن هذه المرة بطعم الفوز لأنه جاء في اللحظات الأخيرة، رغم أننا كذلك لعبنا أفضل، سيرنا المباراة بشكل جيد من الناحية البدنية. أكيد الكثير منكم تحدث عن الكثير من السلبيات، وممكن كانت له الكثير من الانتقادات، أولا على خيارات المدرب وهذا شيء طبيعي يجب أن يقبل، وثانيا على خياراته أيضا في التغييرات مقارنة بالمباراة الأولى. أعتقد بأنه كان فيه رضا كبير جدا في وسائل التواصل الاجتماعي من جماهير الكرة حول التغييرات التي أحدثها هذه المرة جمال بالماضي مباشرة مع الشوط الثاني. نفضل نحدث عن الإيجابيات. الشيء الإيجابي الكبير جدا هو أنه استرجعنا تلك الروح في منتخبنا، شفناها في المباراة الأولى، شفناها أكثر في المباراة الثانية، لم يفقدوا الأمل، وبعدين كملوا المباراة إلى غاية الأنفاس الأخيرة. سجلنا هدف في الدقيقة 7 من الوقت بدل الضايع، معناه أنه بدنيا كنا ملاح، معناه أننا سيرنا المباراة كما ينبغي في شوطها الأول، لم نندفع كلية مثل ما فعلنا في المباراة أمام أنغولا، سيرنا الجهد نتاعنا كما ينبغي وعدلنا النتيجة ورجعنا في المباراة ورجعنا كذلك في المنافسة. الإيجابيات الأخرى اللي لاحظناها طبعا واللي نجمع عليها كلنا هي محمد لامين عمورة، الذي ثقتنا فيه وتوقعاتنا كانت في محلها، صنع الفارق وأقلق دفاع منتخب بوركينا فاسو وكان سما قاتلا. الإيجابية الأخرى هي ثالثة طبعا بعد الروح، ثم عمورة، ثم بغداد بونجاح. صار لمدة لم أشاهد بغداد بونجاح يلعب بهذه الجرينتا التي صنع بها الفارق وسجل بها ثنائية هدف، والثالث أهدافنا كلها في هذه الكان سجلها بغداد بونجاح. معناها أن نرجع، تبقى جزئيات وتفاصيل أخرى نتوافق عليها أم نختلف عليها، ولكن صدقوني بأنه حتى لما تسألوا الناس يقول لك عندكم فريق مليح، عندكم لاعبين ملاح، تلعبوا مليح. ماذا ينقص؟ ينقص تسيير الجيد للمباراة أثناءها، تنقص شوية تركيز عند الاقتراب من المرمى، نخلق فرص. وكاين اشياء موضوعيه اخرى تتعلق بالفرق المنافسه. انغولا كان فريق محترم، بوركينا فاسو اليوم ايضا فريق محترم، كوستو في الوراء عنده منظومه دفاعيه منظمه جدا. الى اي مدى يمكن ان نصل مع هذه الصعوبات وهذه الضغوطات لا ادري. طبعا محكوم علينا الفوز امام منتخب بوركينا فاسو في المباراه الثالثه، الفوز نضمن به التاهل مهما كانت نتيجه المنتخبات في المباريات الاخرى. انا شخصيا متفائل خير، رغم أننا لم نفز بمباراة في نهائيات كأس أفريقيا منذ 2019. هذه المباراة الخامسة من دون أن نحقق أي فوز بعد 3 مباريات لعبناها في الكاميرون، ولكن فيه معالم وملامح لاعبين متميزين جايين وفريق أيضا. وبعدين المباراتان أعطت لنا صورة عن مردود كل لاعب. الآن بالنسبة للمدرب جمال بالماضي أعتقد بأن الخيارات ستكون سهلة، كانت صعبة في المباراة الأولى، شوية في المباراة الثانية، الآن أعتقد كل شيء واضح والخيارات تبدو سهلة بالنسبة للمدرب جمال بالماضي. والكرة لم تعد سهلة، أعصابنا توترت، أعصابكم أيضا توترت. هذا يزيد في المتعة، أوكي نتقلق ولكن يزيد في المتعة ويأكد بأننا لازلنا في الصراع. وبعدين خسارة وحرام أنه منتخب مثل هذا ولاعبين مثل هؤلاء يخرجوا في الدور الأول، نروح للدور الثاني وبعدين كل شيء بونس، يعني في ظل الظروف اللي عايشينها مع المنتخب في هذه الفترة. كما قلت لكم في البداية، تعادل أول بطعم الخسارة وتعادل ثاني بطعم الفوز. الفوز في المباراة الثالثة سيكون له طعم آخر، والذهاب أبعد ما يمكن سيكون طعام إضافي وطعم آخر.